السلام عليكم معشر ليزيكونوميست، مرحبا بكم في القناة ديالكم ايكو ستودنت. وصلنا للشابيتر 4 ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. هاد الشابيتر هذا كيدوي على لا ميثود دي سيكسيون اناليتيك لو كو كومبلي. كنا شفنا في الشابيتر 2 ديال ليتود دي كو لا كونطابيليتي اناليتيك، كنا شفنا الكو كومبلي والكو فاريابل والكو بريتابلي والكو ديريكت. كل كو كيفاش كيتحسب. حنا في هاد الشابيتر غادي نشوفو كيفاش كنحسبو لو كو كومبلي. لو كو كومبلي كيفرق ما بين لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. الوغ لا ميثود ديال لي سيكسيون اناليتيك سونتر d'analyse. Les sections analytiques correspondent en principe à les sections analytiques هما مبدئيا sont des subdivisions comptables، واحد التقسيمات ديال حساباتية de l'entreprise ديال الشركة où sont regroupés et analysés les charges indirectes، فين كيتجمعوا كيتاناليزاو هادوك الخسائر الغير مباشرة، les dépenses غير مباشرة préalablement à leur imputation au coût. Une section، شنو هي une section؟ تقدر تكون un découpage réel de l'entreprise appelé centre de travail. تقدر يكون واحد التقسيم اللي هو حقيقي ديال الشركة، مثلا عندنا atelier 1 atelier 2 atelier 3 ولا magasin 1 magasin 2 و ainsi de suite. Ce type de section peut aider à la responsabilisation et au contrôle des différents services de l'entreprise. التقسيم هذا كيعاون على تنمية هذاك الحس ديال المسؤولية في لي سيرفيس و الكونترول ديال هاد لي سيرفيس هادو. سيكسيون تقدر تكون عبارة على واحد ديكوباج فيكتيف اللي هو خيالي غير حنا دايرينو في الوراق، relatif aux fonctions économiques. administration بوحدها، gestion de personnel بوحدها، كل حاجة كنقسموها بوحدها. indépendamment de sa structure، c'est-à-dire une section qui totalise des charges ayant un comportement commun. classification des sections. عندنا تقسيم ديال لي سيكسيون. كاين لي سيكسيون برينسيبال، كاين لي سيكسيون auxiliaires و كاين لي سيكسيون de structure. Les sections principales fournissent des prestations directement aux activités principales de l'entreprise. هما اللي كيعطيو واحد des prestations خدمات l'activité principale ديال الشركة، النشاط الأساسي ديال الشركة. مثلا واحد الشركة كدير لا برودكسيون ديال لي ستيلو، راه كاينه لابروفيزيونمون، راه كتقدم واحد الخدمه، سيكسيون ابروفيزيونمون كتقدم واحد الخدمه لهاد الشركه ديال البرودكسيون ديال لي ستيلو ديريكتومون. ابروفيزيونمون راه هو اللي كيجيب لي ماتيير بروميير، هو اللي كيجيب لي ماتيير بروميير. بالنسبه للبرودكسيون هما اللي كيديروا التصنيع، ديستريبيسيون كيديروا التوزيع، يعني كيدخلوا نيشان في هذاك النشاط الاساسي ديال الشركه. هادو هما لي سيكسيون برينسيبال. elles se caractérisent par la possibilité de mesurer leur activité par unité de mesure physique appelée unité d'œuvre. هاد لي سيكسيون نقدروا نحسبوا الدوغري ديال لاكتيفيتي ديالهم، شحال خدموا، عن طريق واحد لونيتي دو ميزور كنسميوها unité d'œuvre. مثلا لابروفيزيونمون، دايرين واحد السيرفيس سميتو سيرفيس ابروفيزيونمون، نقدروا نعرفوا هاد السيرفيس ابروفيزيونمون شحال خدم، باش نقدروا مثلا نديروا لونيتي دوفر ماتيير كيلوغرام دو ماتيير بروميير اشوتي. الا كان هاد السيرفيس ابروفيزيونمون جاب لينا شرا لينا واحد 200 طن ديال الماتيير بروميير، راه ماشي هي جاب لينا 50 طن، 200 طن راه ماشي هي 50 طن، يعني 200 طن راه خدم بزاف. كاينه واحد لونيتي دو ميزور،
بالنسبة للسيكسيون برودكسيون شحال من برودوات لينا من برودوي. بالنسبة للديستريبيسيون شحال باعت لينا من برودوي. كاينين دي زونيتي باش كنحسبوهم، ولكن لي سيكسيون auxiliaires ce sont des sections dont l'activité profite à d'autres sections. هاد لي سيكسيون auxiliaires هما كيقدموا واحد الخدمات لهادوك لي سيكسيون برينسيبال. هادو ماشي برينسيبال، هادو سكوندير. هما كيقدموا خدمات لهاديك لي سيكسيون برينسيبال. مثلا فحال لونتروتيان ماشي برينسيبال، ماشي حنا دائما كيخصنا لونتروتيان، ولكن كيخصنا لونتروتيان كيقدم واحد الخدمه لابروفيزيونمون ملي كيحتاجوه، البرودكسيون، الديستريبيسيون، يعني كيقدم خدمات لي سيكسيون برينسيبال. وكاينين لي سيكسيون ستركتور ce sont des sections dont l'activité ne peut être mesurée de façon satisfaisante au moyen d'une unité de mesure physique. ما كنقدروش نحسبوهم بواحد l'unité de mesure. Pour pallier à cette lacune, on utilise une base monétaire appelée assiette de frais. كنستعملو هاد l'unité هادي. عندنا دابا داك لي شارج انديريكت كنديرو ليهم واحد لا ريبارتيسيون بريمير الاولى. عندنا ابروفيزيونمون، عندنا برودكسيون، عندنا ديستريبيسيون، عندنا اونتروتيان. كنديرو ليهم كل وحده شحال كتكونسومي ديال لي شارج. La répartition de toutes les charges indirectes entre les différents centres d'analyse, les sections, s'appelle répartition primaire des charges indirectes. Les charges indirectes peuvent concerner soit une seule section. Dans ce cas, elles ne posent aucun problème de répartition entre sections. On parle de charges semi-directes qui sont être directes au coût des produits et sont directes aux sections. Exemple, le salaire d'un contremaître qui commande un atelier est affecté directement à cette section. دابا إلا بغينا مثلا السالير ديال واحد المتر ديال ماشين كوموند في واحد لاتوليي غادي يتحسب على السيكسيون اتوليي نيشان. ما غاديش نديروه في السيكسيون ديستريبيسيون ولا غادي نديروه في السيكسيون ابروفيزيون. وكاينين دي شارج انديريكت اللي كيتقسموا على بليزيور سيكسيون. dans ce cas leur répartition pose problème. كيشكلوا لنا واحد المشكل. et on fait recours à des clés de répartition qui permettent de répartir ces charges entre les différentes sections. دابا هنا دوينا على السالير ديال ان كونترمتر. ان كونترمتر راه خدام في لاتولي، يعني داكشي باش كيتخلص راه كيتحسب على سيكسيون اتولي. ولكن الا جينا نشوفو السالير دان كونطابل ما غاديش نقدروا نشدو السالير ديال الكونطابل كله غادي نديروه مع اتولي، حيت هو كيخدم مع اتولي وكيخدم مع البرودكسيون وكيخدم مع الديستريبيسيون، كيخدم معاهم ثلاثه. اذا غادي نديرو واحد الكلي د ريبارتيسيون. هاد الكلي د ريبارتيسيون كتكون واحد ليتود واحد لاناليز باش كنعرفو كيفاش غادي نقسمو. مثلا الكونطابل كيخدم مع البرودكسيون 20% ومع لابروفيزيونمون كيخدم 40% ومع الديستريبيسيون كيخدم 40%، وكنشدو داك السالير ديالو وكنقسموهم عليهم بثلاثه. Les clés de répartition ne sont pas homogènes pour toutes les entreprises. ما كيكونوش فحال بالنسبه لكاع لي زونتربريز. كل entreprise choisit pour chaque type de charge indirecte le critère qui lui paraît le plus juste. هي كتختار كيفاش بغات تقسم مثلا هذاك السالير ديال داك الكونطابل، واش 20% لابروفيزيونمون ولا 30 ولا 15، واش 50 للديستريبيسيون، واش 40 واش 30. هي كدير ليتود ديالها وكتعرف كيفاش À titre d'exemple, on peut citer quelques types de clés de répartition. Heure de travail. مثلا لو كونطابل كيخدم مع ديستريبيسيون 4 سوايع في النهار، وكيخدم مع لابروفيزيونمون 2 زور،
وكيخدم مع production 2 heures. L'effectif ou l'effectif, nombre de postes de travail, quantité de matière consommée, chiffre d'affaires réalisé, etc. من بعد عندنا la répartition secondaire. Une fois les charges indirectes sont réparties entre les différentes sections, on procède à une répartition dite secondaire. Secondaire, il y a des sections auxiliaires entre les différentes sections principales et sections auxiliaires. La secondaire هي ملي كنشدو هادوك les charges ديال les sections auxiliaires secondaires وكنفرقوهم على البرينسيبال والسكوندير نيت. Au terme de cette répartition, on ne dispose de charges que dans des sections principales. خاصنا ملي نساليو هاد الريبارتيسيون secondaire يبقاو عندنا غير لي سيكسيون برينسيبال هما اللي فيهم لي شارج alors que ceux des sections auxiliaires sont entièrement répartis. التوتال ديالهم كيبقى لينا زيرو في لي سيكسيون auxiliaires، ما خصو يبقى لنا فيهم حتى حاجه، كونو قسمناهم كلهم على لي سيكسيون برينسيبال. Il faut souligner aussi que la répartition des sections auxiliaires peut poser des problèmes de prestation réciproque. ملي كنديرو هاد لا ريبارتيسيون سيكوندير ديال لي سيكسيون اوكسيليير نقدروا نطيحوا في واحد المشكل. شنو هو؟ ملي كيكون عندنا واحد جوج ديال لي سيكسيون سيكوندير وحده كتعطي الاخرى، مثلا لونتروتيان كتعطي الادمينستراسيون وكتعطي لابروفيزيونمون وكتعطي الديستريبيسيون وكتعطي البرودكسيون. l'administration l'entretien كيعطيو كل وحده كتعطي الاخرى واحد البورسونتاج. pour effectuer la répartition secondaire entre centres à prestation réciproque il existe différentes méthodes. كاين بزاف الطرق باش كنديرو هاد الريبارتيسيون. اول طريقه كاينه لا méthode des itérations successives de section à section. malheureusement cette méthode nécessite des calculs longs et les résultats sont approximatifs كيكونوا غير تقريبيين. الميثود الثانيه هي الماتريسيال، والميثود الثالثه الجبريك هي اللي غادي نخدموا بها حنايا. cette méthode est la plus utilisée et celle que nous recommandons sera la seule étudiée ci-après. Prenons l'exemple suivant. soit une société commerciale عندنا les sections primaires اللي هما principal كاينه achat و vente، وكاينين عندنا لي سيكسيون سكوندير عندنا administration entretien. هنا اللي لاحظتو administration ها هي كتعطي الاشا وكتعطي الفونت وكتعطي الانتروتيان، وعاوتاني انتروتيان كيعطي الادمينستراسيون وكيعطي الاشا وكيعطي الفونت. باش نكملو ليكزامبل، les charges de la section administration devront être réparties entre les sections. achat خاصنا نقسمو دابا هادشي اللي كاين في administration خصو يتقسم على vente و achat و entretien، وهادشي اللي في entretien خصو يتقسم على administration و achat و vente. في هاد المثال عندنا l'administration فيها 28,000، l'entretien فيه 7,000 و l'achat فيه 50,000 و لي فونت فيهم 70,000. نجيو هنا للطابلو احنا درناهم. لي سونتر اوكسيليير هما ادمينستراسيون اونتروتيان. علاش اوكسيليير؟ حيت هما كيعطيو لي زوطر سونتر. لي زوطر سونتر هما اشا اي فونت ياك، وعندنا لي سونتر برينسيبو هما اشا اي فونت. ادمينستراسيون فيها 28,000، نعاودو نديروها هنايا 28,000، و اونتروتيان فيها 7,000. دابا لي سونتر اوكسيليير كيخصهم يتقسموا، خصنا نديرو لهم لا ريبارتيسيون. دابا بالنسبه للادمينستراسيون فيها 28,000، شنو قالوا لنا عليها؟ administration répartie à raison de 10% à l'entretien. l'entretien administration غادي تعطيه 10%. 10% هي 2,800.
ياك. لي زاشا غتعطيهم لادمينستراسيون 40% من المونطون ديالها، يعني هنا كتساوي 28,000 مضروبة في 0.40 هي 40%. وبالنسبة لي فونت غادي ياخدو 50% من لادمينستراسيون. 50% ديال 28,000 هي 14,000. دابا قسمنا لادمينستراسيون قسمناها، يعني قسمناها كلها. خصنا هنا ادمينستراسيون مع ادمينستراسيون نديرو موان 28,000. موان 28,000. لادمينستراسيون خصو ميبقى فيها حتى حاجة، ها يبقى هنا زيرو، التوتال زيرو. جمعنا 28 ناقص 28 راه هي زيرو. عندنا هنا عاوتاني عندنا l'entretien réparti à raison de 20% à l'administration. 20% غنعطيوها لادمينستراسيون. 7,000 20% ديالها غنعطيوها لهاد الادمينستراسيون. هنا كتساوي 7,000 مضروبة في 0.2 هي 20%، هي 1400. غادي تعطيها الادمينستراسيون. من بعد غتعطي 40% لي زاشا. 40% لي زاشا هنايا هي 2800. 2000 هي 1400 في جوج، وهنا 2800. دابا هنا لي زاشا كانت فيها 50,000، عطاتها لادمينستراسيون 11,200 وعطاتها لونتروتيان 2800. إذا هنا التوتال غادي يولي عندنا في لي زاشا غادي يولي عندنا 64,000. و لي فونت كان فيهم 70,000، عطاتهم لادمينستراسيون 14,000 وعطاتهم لونتروتيان 2800. دابا خاص وهنا غادي نديرو ناقص 7,000. هاديك 7,000 اللي كانت في الأولى راه قسمناها. دابا إلا لاحظنا في الأول كانت عندنا طوطو، هنا لي طوطو بريمير كانت عندنا 28,000 زائد 7,000 زائد 50,000 زائد 70,000 كتعطينا 155,000 في الأول. هادشي اللي كان عندنا. شدينا هاد ادمينستراسيون اونتروتيان قسمناهم على اشا اي فونت. نورمالمون هادشي اللي خرج لينا اشا اي فونت الا جمعناهم بجوج، الا درنا زائد 64,000 زائد 86,800 خاصها تعطينا 155,000. الفرق بيناتهم هو 155,000 ناقص هاد 150,000، الفرق بيناتهم هو 4,200. هاد 4,200 ديال الفرق جاية من هاد 2,800 زائد 1,400. 1,400 اللي عطات لونتروتيان لادمينستراسيون، و 2,800 اللي عطات لادمينستراسيون لونتروتيان. دابا هنا فين غادي نخدمو هاديك لا ميثود الجبريك باش نعرفو خاصو هنا يبقى عندنا زيرو. وفاش نجمعو هاد اشا بلس فونت لي سيكسيون برينسيبو نلقاوهم كيساويو التوتال ديال هاد لي طوطو بريمير هاد 155,000. هنا لقينا غير 150,800. الوغ دابا ادمينستراسيون شنو كتساوي؟ كتساوي 28,000 اللي هي ديالها زائد 20%، 10% ديال لونتروتيان، 0.10 ديال لونتروتيان. هنا l'administration répartit à raison de 10% à l'entretien. وهنا l'entretien répartit à raison de 20% à l'administration. يعني هنايا زائد 0.2 ديال l'entretien. وعاوتاني هنايا عندنا entretien كيساوي
7000 زائد 0.1 ادمينستراسيون. دابا غادي نشوفو معادلة وحدة في هاد الجوج، عندنا جوج المعادلات وجوج المجاهيل. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو ادمينستراسيون ولا نديرو اونتروتيان كتساوي 7000 زائد 0.1 ادمينستراسيون. عندنا ادمينستراسيون راه هي 28000 زائد 0.2 ادمينستراسيون. نسدو القوس ياك. اذا غادي تساوي لينا 7000 زائد 0.1 مضروب في 28000 راه هي 2800 زائد 0.1 مضروب في 0.2 ادمينستراسيون هي 0.02 ادمينستراسيون. 0.02 اونتروتيان. هنا هادي غلطنا، درنا خصنا نديرو اونتروتيان حيت هادي كلها هي ادمينستراسيون. ها هي ياك. دابا هنا عندنا 7000 زائد 2800 هي 9800. 9800 زائد 0.02 اونتروتيان. دابا غادي نشدو هاد 0.02 اونتروتيان وندوزوها للجهة الأخرى، غادي تولي اونتروتيان ناقص 0.02 اونتروتيان كتساوي 9800. إذا 0.98 اونتروتيان كتساوي 9800. إذا اونتروتيان غادي تساوي لينا كتساوي 9800 مقسومة على 0.98 هي 10000. احنا لقينا اونتروتيان المونطون ديالها راه خصو يكون 10000. ها هي 10000. وإلا بغينا ادمينستراسيون كتساوي 28000 زائد 0.2 مضروبة في اونتروتيان هي 0.2 مضروبة في 10000. 0.2 في 10000 راه هي 2000. إذا ادمينستراسيون شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لنا 28000 زائد 2000 هي 30000. دابا حيت اونتروتيان عطات الادمينستراسيون وادمينستراسيون عطات الاونتروتيان، اونتروتيان كانت فيها غير 7000 خرجت لنا هنا 10000. إذا هنا خاصنا نديرو 10000 وهنا خاصنا نديرو 30000. هنا غادي نديرو 30000 وهنا 10000.
هنا غادي نديرو ناقص 30,000 وهنا غادي نديرو ناقص 10,000. دابا غادي نعاودو داك التقسيم الاول اللي كنا درنا ديال ليكزارسيس ديالنا اللي كنا خدامين. عندنا ادمينستراسيون شحال كتعطي الأونتروتيان؟ ادمينستراسيون كتعطي الأونتروتيان 10%. إذا هنا خصنا نديرو 10% ديال 30,000 هي 3000. ادمينستراسيون كتعطي الأشا 40%. هنايا غادي نديرو 30,000 فوا 0.4 هي 12,000. وهنا غتبقى 50%. ها هي أو فونت هي 15,000. دابا قسمنا هاد لا سيكسيون ادمينستراسيون قسمناها كلها 3000 و 12,000 و 15,000 30,000 كلها قاديناها. عاوتاني ندوزو لا سيكسيون اونتروتيان. هنا لا سيكسيون اونتروتيان كتعطي 20% لادمينستراسيون. 20% لادمينستراسيون هي 2000 و كتعطي 40% ليزاشا 4000 و 40% لي فونت. هنا غادي نحيدو هادي حيت ديجا دخلناها، وهنا ديجا دخلناها في 10,000 وهنا في 30,000. إلا لاحظتو هنا ولات عندنا 0 وهنا 0. هنا ولات عندنا 66,000 وهنا 89,000. إلا جمعناهم بجوج كتساوي، غنديرو هنا تساوي. إلا جمعنا 66,000 زائد 89,000 شحال خصو يخرج لينا؟ خصو يخرج لينا هو هاد المونطون هذا 160,000. لا 155,000 اللي كان عندنا في الأول. هنا خاصنا نديرو هنا كانت 7,000 وهنا كانت 28,000. هاهي 155,000. لا ديفيرونس ولات عندنا 0. إذا هادو بجوج إلا جمعناهم هي 155,000 اللي كانت عندنا في الأول. لادمينستراسيون كانت فيها 28,000 و 7,000 ديال لونتروتيان و 50 ديال لي زاشا و 70 ديال لي فونت. سالينا هاد التقسيم ديال هاد لي سيكسيون اوكسيليير في لي سيكسيون برينسيبال. الشابيتر الجاي ان شاء الله غادي نخدمو كيفاش غادي نديرو الكالكول ديال لينيتي دوفر و لو طو دو فري. الفيديو ديالنا تسالى، باش تشجعونا ديروا ابوني لاشين ايكو ستودنت. كنتمنى لكم التوفيق. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.